اما يدعي لنا شوية باش نجيبوا الباك. يا ربي اعطيه قد حفاظته وقد تعبه، امين. اما قلت لك ادعي لي، ما قلتلكش ادعي لي. الباك، شنو هو الباك؟ Eh ben الباك هو اصلا من كلمة لاتينيه baccalaureatus ولا bachalariatus، والله ما نعرف كيفاش تتنطق، وكانوا يقولوها على واحد كي يكون débutant ولا مبتدئ في الفروسية، كيما حنا في الجزائر عندنا صحاب البارود. ما فهمتش انا واش دخل صحاب البارود مع الباك، والله ما فهمت. وهنا في الجزائر الباك معناتها B bienvenue A au c'est chômage، bienvenue au chômage. يا خو بلاك قديمة جيب جديد. Parce que كي تشوف la fac والجامعات وال niveau تاع التعليم العالي، تما تعرف باللي صح الباك في الجزائر هو bienvenue au chômage. Problème مع الباك في الجزائر ماشي الدروس ولا ال programme ولا les matières اللي نقراوهم، mais la pression اللي يديروها عليك la famille، les proches، les amis، عام complet. واش خوك شي révision ال bac؟ واش خوك شي résultat تاع الباك؟ واش خوك شي réception تاع الباك؟ راني سمعت بلي جبتو خو. قتلتوني بالباك، ما كاينش réception، ما جبتش الباك، خطوني خطوني، ما تحكوليش على ال bac. Bon، كيفاش تعرفوا بلي الباك الحق في الجزائر؟ Eh ben comme par hasard تسيب اللي عندهم باك يولوا يصليو، وتسيب الجوامع معمرين غير بهم. يا خو والله غير في خاطري كاروس لابرين. خسارة عليك كبيرة واعرة. يا خو هذا ندور الحق. Oui باش نلحقو بالصف الاول. لازم نروحو نصليو صلاة التنهي عن الفحشاء الفحشاء والمنكر. والله غير في خاطري سكرة نتقربع. خسارة عليك فيها. صح مليح واحد كيصلي ويدعي ربي باش ينجح، mais ماشي كلش، لازم واحد ثاني يقرا يعيا يريفيزي. نعطيكم juste un exemple، par exemple زعما واحد مسلم ما يعرفش يعوم وواحد كافر يعرف يعوم، يكونوا في بابور في وسط البحر ويغرق بهم. Eh ben الكافر ما يغرقش parce que يعرف يعوم، والمسلم يغرق parce que ما يعرفش يعوم. Voilà، باش تنجح في حياتك لازم تخدم، ماشي ما دير والو ومن بعد تدعي ربي. كاين بعض les pays كيما الجابون خلوا ولادهم وحدهم يجوزوا الباك، ما يديرونجيوهمش كامل، وهذه كاع غير باش يعيشوا اجواء الامتحان واجواء البكالوريا. Mais هنا في الجزائر تسيب ست رجال يعسوا في كلاسه واحدة، وزيد la police في ال couloir، ولا البيا يدوروا الفوق بالكوبتر. Mais انا هذه تجينا normal كي تشوف ال niveau تاع الباك في الجزائر كيفاش ولا يجريسيو les profs. ما استنيناش من التلاميذ بهذه الطريقة، يكونوا ضربونا سبونا، والاكثر من هذا التهديد، تهديد بالسلاح الابيض. يكوبيو قدام les profs. اسمي اسمي. Et pire que ça تسيبهم يحلوا les sujets تاع ال bac en groupe في الباك. فضيحة parce que انا ماشي باك، فضيحة يا شيخ، فضيحة، c'est pas un bac. Eh oui c'est ça le bac en Algérie. زعما منا على 10 سنين كيفاش راح يولي الباك في الجزائر؟ أجب على الأسئلة، OK. حلل وناقش، OK. اختر الجواب الصحيح، OK. من فضلك اقرأ الأسئلة، OK. شكرا لقدومك. هذا العام بزاف صعيب الباك، ما بقاتش قيمة للباك هنا. بكري واحد عنده ال BEM يقدر يقري به، mais دوكا زعما واش حتقدر دير بالباك في الجزائر؟ السلام عليكم، جيت نجوز concours باش نخدم في الشركة تاعكم، وهذا CV تاعي، تفضل خويا. وش عندك comme niveau؟ Bac plus 17. نعم خويا، plus 3 دكتورات و10 les magistères، وما نقول لك 25 ولا 30 licences. الله يبارك. يبارك فيك خويا. Eh ben نفرحك خويا، عندنا منصب في الشركة ويولمك بزاف. قل والله شنو هو؟ عساس تاع الشركة. بارك الله فيك خويا، والله باني مأمن. دوك نعيط للعجوز نفرحها. Bon الجزائر هو البلد الوحيد كاع في le monde entier اللي تسب فيه الاولاد اللي يجوزوا الباك هما يعسوا les profs اللي يعسوهم. فهمتوا ولا لا؟ وهذا الشيء كامل باش تتم عملية الغش بنجاح. صعبة إلى ممتازة، ولا لا يا بابا يا بابا، الله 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 جول. Mais بيناتنا كاين ثاني واحد les profs يعسو تسيبهم مصامتين، وين تدور تسيبو يشوفك، on dirait عايش غير باش يعسك. كاين ثاني اللي يحبوا يكوبيو ويروحوا للتواليت باش يتريو ال copiage ويجبدوا اللي يحتاجوه. Mais الوزيرة الجديدة تاع التعليم رمعون شمعون دارت قانون جديد باش تروح للتواليت لازم لك رخصه الخروج الى دورة المياه، وقال لك même هذيك الورقة تتمد مع الورقة تاع الاجابة تاع الباك. قريب راح يلحق واحد الوقت يبدا même prof يدخل معك التواليت واقع. واش كنا كذا بغانا تخبطنا بالريحه، ضربت اللوبيا يا استاذ واش تعمل؟ خلاص ولا عندك copiage جبدوه لي. الحاجة اللي ما قدرتش نفهمها، علاش العام اللي تكون جوز فيه الباك كلشي يولي يحلالك فيه؟ والله ما فهمت. خاني حاب ندير la sieste malgré jamais رقدت في النهار. خاني حاب نتفرج سميرة تيفي. خاني حاب نشطح. خاني حاب ندير footing. ومن بعد كاع كي يجوز العام ونجوزو الباك ويبداو يخرجوا les résultats، الحاجة اللي تقيسني بزاف. جاني résultat خو. قول والله. والله. واش جبتوه؟ ما جبتوش. معليش خو، العام الجاي وعاود normal. ان شاء الله. يا ربي يا ربي يا خو، جات جات. واش خو، ما جبتوش ثاني؟ ما جبتوش avec mention، جبتو ب 15 برك يا. انا جبت 8 وما هدرت. من الحاجة اللي تعجبني في الباك، كي تجيب الباك ويبداو يجوا la famille يعطوك الدراهم، like a boss، oh yeah. حبيبي، بالبركة عليك الباك. الله يسلمك خويا، علاش تشقي في روحك؟ علاش؟ بالبركة عليك الباك. علاش تحلف يا خو؟ علاش؟ 50 mille برك، درنا والو. بالبركة عليك الباك يوس. الله يسلمك خويا، وما تبدنا والو. اسمح لي، والله غير راني مشومر. OK، ايا au suivant. في la fin تاع البودكاست، واش تحبوني نقول لكم؟ ان شاء الله كاع ما تجيبوش ال bac. لا، حبيت نضحك معاكم، واش بيكم؟ ان شاء الله كاع ربي يوفقكم، كاع تجيبوا ال bac avec mention، وكاع تذوقوا بنة فرحة الباك وبنتها هايلة. وانتم جماعة ال BEM ثاني ربي يوفقكم ان شاء الله. مزيان تفكرتنا. واذا عجبتكم هذا الفيديو بارطاجيوها. واذا ما عجبتكمش؟ بارطاجيوها ثاني باش يشوفوها واحد اخرين وتعجبهم. وان لم تبارطاجي هذا الفيديو فاعلم ان شمعون رمعون منعتك. Peace. مبروك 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 الخوي.